يا الله طشرا حرقوها الخيام. بعد كل من تحير بسالفتها، يا الله طشرا حرقوها الخيام. بعد كل من تحير بسالفتها، والما تنسحب وقبالها تطيح، اختها هناك خد غطي اختها. ليش خد غطي اختها؟ اخ الخيل معصبة وما تقدر تشوف، الخيل معصبة وما تقدر تشوف، وأدري تدوس حتى شايفتها. شيلا عن طريق الخيل اللي تطيح، خافا ترجعي على ساحقتها، خافا ترجعي على ساحقتها. صيحت عليهن بصوت ويحسن هل تموت.